السلام عليكم الشيرات، كي راكم مليح؟ الحمد لله يا ربي. اليوم الشيرات طلعنا عند سنوسي، قالوا راه داير ال solde، طلعت عنده. كنت في البلاد، قلت انا شفت النساء غير يدخل وندخل، قلت انا علاه ما ندخلش نشوف. البنات دخلت عنده، داير واحد ال solde الشيرات ما نحكي لكمش. شوفي كاع الصوالح داير فيهم ال solde، كاع الصوالح، كاع المواعين، الفناجل. كيما كان داير live وقال درت ال solde، بصح داير ال solde. بصح الشيرات ما نحكي لكمش يا النسا. شتي حنا النسا كي نسمعوا بالمواعين، ما اختي صباحي مبكرة انسى وحده فوق وحده. هو حانوت تاعو ضيق وحنا نسا وحده فوق وحده. البنات فناجل تاع القهوة كيما قال، هادو الكحلين وهذا ال bleu، هذا ال bleu راهم 280. كيما قال لك الشيرات دار ال solde، دار ال solde، ال solde في كل شيء. بصح البنات وحده فوق وحده، وحده فوق وحده. ما تجي تصور هذا الفيديو يا ودي سكتي، الزحمة نقول لك وحده فوق وحده، ما تطيقي لا تطلعي ولا تهودي. هذا ال service الشيرات كان يدير مليون بالزيادة، هذاك ال bleu بال noir. شوفي كل شيء عنده دار فيه ال solde. فنجل تاع ليمونات يا وغير ب 10 mille، فنجل تاع ليمونات ب 10 mille وقلب. هذا بلاوات الشيرات راه دايرهم 10 mille الحبة، شابين تاع كاطو تاع يودي سكتي برك. هذا بلاوات يهبلوا، قلت لك راه دايرهم غير 10 mille هذا ال carré. شوفي كلشي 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 دار فيه ال solde. بصح انسى ما اختي، قلت انسى وما تسمع ماعون solde صباح مبكرة. طباصه هادو راهم 30 mille. كاين اللي دار فيهم ال solde وكاين اللي ما دارش فيهم ال solde، كاين اللي مازالوا قاعدين هما. بصح مواعين تبارك الرحمن، مواعين عنده واحد المواعين ما نحكي لكمش. قلت لكم ما لقينا حتى كي نطلعوا. شوفوا الشيء، نخليكم مع التصاوير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في جولة اخرى ان شاء الله يا رب العالمين.